منين نتوما؟ انا من ستي فاطمه، دوار امنزل، جماعة ستي فاطمه. الناس جاي انا درت عدد الشكايات وما استفدت لا والو، والدار مشات ليا، ودابا انا غير في الكرا وما مستفد لا والو. شحال دابا انت؟ عام والشهر هذه انا في الكرا من نهار الزلزال. وعلاش بالضبط جيتوا تجمعتوا هنا؟ جمعنا دابا، جبنا الشكايات، بغينا نديهم للولايه. لا، ماشي الولايه. هذا السيد مسؤول وقال لنا غتجيبوا لكم الوريقات ديالكم والشكايات ديالكم، غتجمعوا الناس المضرورين، كلهم اللي مضرور غتجيبوا ليه المسالة ديالو، وانا ان شاء الله الرحمن الرحيم غنتكلف ندفع داكشي للولاية وانا غنتكلف بكم. هو اللي كنتسناو دابا، وحنا مضرورين. كاينين الناس حنا في الدوار عندنا ما عندهم حتى شي حاجة واستافدوا، وحنا اللي عندنا الضرر، ودخل عندنا المقدام وشاف هذا الشيء بعينيه وجات اللجنة، وفي الاخر ترفضنا. مناش؟ الله اعلم مناش ترفضنا، ما عرفناش. فالمنطقه ديال تحناوت، جماعة تغواطيم. المطالبة ديالنا، الناس مضرورين. كاين دابا نيت في هذه وقيت الشتاء، كاين الناس اللي فيها القطرانيت دابا من ديك البلاصة وما عندهمش الاستطاعة باش يبنيو، وسيدنا الله يجازيه بخير قال جميع الناس غيستافدوا، وحنا ما مستافدينش. اشنا هو المفهوم؟ اشنا هو؟ ما عرفناش. مشينا عند القايد، درنا الشكاية حنا. انا عندي نيت دابا عندي الشكاية ديال العماله، عندي ديال الانترنيت، عندي ديال القايد، ما خليت فين مشيت. اي حاجة كنمشي ليها ما فهمتش مناش علاش تحبسنا. كنتسناو هذاك السيد ان شاء الله الرحمن الرحيم، الا جاب الله جا راه دار معنا 12، دابا 12 والصرف. ربما واقيلا حين شاف غيكون عليه الضغط من جهة السلطة ولا شي حاجة، ربما غيمشي في حاله، يعني 100% يقدر يمشي بحال والو. جا عندنا السيد الباشا قبيلة قال لك غتشوفوا جميع الناس كل واحد يتكلف بالناس ديالو، قال لك انا غنوقف معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى توصل المسالة ديالكم للولاية. هادشي قالوا، الله يجازيه بخير، سمعناه كنقدروه، الله يجازيه بخير. هضر معنا هنا وجمعنا، قال لك اودي بلا ما ديروا هادشي، غتشوفوا كل واحد مسؤول وجمعوا الوراق ديالكم وجيوا للولاية ان شاء الله يكون خير. هادشي اللي كاين. انت؟ انا من مجات، من زاوية مجات. منين؟ زاوية مجات. دابا انت عندك الدار طايحة ياك؟ عندي شقوق خطيرة. اييه. وما مستفد، ومستفدين الناس ما عندهم والو، مستفدين ما عندهم لا شقوق لا والو، مستفدين في الديور. شحال هادي ما مستافدش انت دابا؟ ملي بدا داكشي. ملي بدا الزلزال. اي. شنو هي المطالبة ديالك الناس المسؤولين؟ شنو كطالب؟ ضرب بحالي بحال الناس كنطلب، انا بغيت نستافد، بغيت يصلحوا لي داري، عندي الدار ديال التراب. الدار عندك دابا باقي رايبه؟ فيها الشقوق ديال التراب. منين قلت لي؟ زاوية مجات. زاوية مجات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم اولا وقبل كل شيء. حنا المشكل ديالنا هنا كاين الناس اللي مازال ما استفدينش، ما استفدوش من الدعم ديال زلزال الحوز، من الدعم اللي عطانا سيدنا، وحنا كنطلبوا من السلطات المحلية باش نستافدوا من هذا سميتو. هذه الوقفة اللي درنا هنا درناها مع واحد السيد، درنا معاه التنسيق وقال لنا نجيبوا ليه الدواسات، ال dossier ها هو عمرناه. انا من جامعه مولاي ابراهيم، جامعه اقليم، من جامعه مولاي ابراهيم اقليم الحوز، وواحد من الناس المتضررين بالزلزال الحوز. انا الوالد ديالي استفد في الدار، استفدت فيها الوالد ديالي، ها هي بنينا، ولكن انا حاليا باقي ما استفدت انا في والو، لان كاينه الدار اللي استفدوها جوج الناس، كاين الدار اللي استفدوها ثلاثة الناس، وانا حتى انا كنطلب نستافد انا بحالي بحال الناس ونبني بحالي بحال الوالد. الوالد خلى لي واحد البلاصة قال لي بنيها راسك، انا كنتسنى باش نبنيها راسي. هاد الناس كلهم كلها منين جاي؟ كاين اللي جاي من مولاي ابراهيم، كاين اللي جاي من ناسني، كاين اللي جاي من ويركان، كاين اللي جاي من ماريغن، كاين اللي جاي من ثلاث نعقوب يجوكاك. هاد الناس كلهم اللي كتشوفوا هنا كاين الناس اللي متضررين ديال زلزال الحوز. وحنا كاينين الناس اللي خداو هنا 8 المليون كتخرج لهم. سيدنا الله ينصرو عطانا في العهد من كلي، عطانا في العهد من كلي عطانا 14 مليون، وفي العهد من الجزئي عطانا 8 المليون. وهاد الناس هادو اللي كملوا لهم 8 المليون ومازال كنطلبوا باش يكملوا لنا 14 مليون. 14 مليون ديالاش؟ باش نفينيو، باقي خصنا باش نركبوا الكوادرا، نديروا نعم سيدي جليج، باقي لنا جليج، باقي لنا صباغه، باقي لنا الكوادر، باقي ما ركبناهمش، وباقي لنا الفرصة باقي ما فيناش. هذه هي فين وصلتنا 8 المليون. ونطلبوا الله ينصر سيدنا اللي دار معنا هذه المبادرة، هذه المبادرة جدية، وطلبوا الله ينصره، اللهم انصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه كما حفظت به الذكر الحكيم. اللهم عليه حقا حقا وارزقه اتباعه، وعليه باطلا باطلا وارزقه اجتنابه. الملك ديالنا الله ينصرو والله يحفظه، الله يحفظه من ولاد الحرام، الله يحفظه من الكائد الكائدين، الله يحفظه من الخائن الخائنين. ونطلبوا الله هاد المباراة اللي دار معنا، نطلبوا الله يرحم بها جدنا وابينا جدنا محمد الخامس وابونا الحسن الثاني. طلبوا الله يرحمهم، الله يواليهم برحمة الله، والله يجدد عليهم الرحمات. ونطلبوا الله من المحسنين تاعهم اللي ساهموا معنا، الله يجازيهم بخير، الله يجازيهم عنا خير الجزاء، والله ينصر سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله.